ما يا اخوي ايه تبويض الاموال؟ ماشي تبويض الاموال تبويض تبويض قول تبويض هني ضربتك تبويض قول تبويض تبويض الاموال تبويض صحيحة الليجال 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 ايه ليجال وإليجال إليجال غير قانوني وليجال قانوني. السلام عليكم الأولاد، مرحبا بكم بسعادة وبسعادة زيدة ذا أخي الصغير غيث اللي ما تعرفوش هاك علاش ما فماش رياكسيونات لأيامات هذيا، على خاطر هيكل قاعد يحضر في الكليب والكليب فيه فازيت ودنيا، فهيكل ما يحبش يكشف المستور. فاهم حاسيلو الأولاد، فما ألبوم هبط عند مهدي مشفر. اللي عجبني في مهدي مشفر اللي هو كاتب اسامي التراكات ومش كاتب اسامي الارتيستوات كيما اليوم نورمال مود تراك هذايا نسيت الدنيا اللي هو متاع ايلي ايلي مزك فيه، فهو مش كاتب ايلي، عطيتك تراك اسمه نسيت الدنيا، عجبك عجبك ما عجبكش احلى ناس. في بالي غايب عليكم برشا، عنا قرابه 3 ولا 4 ايام ما هبطنا شيء في الشين الاولى، لذلك نمشي نسمع غيثون. تفضل اخويا يلا ليتس جو، معكم التوب بي تاع الرياكسيونات. Let's go. Top boy, let's go. حق حق والحق اللي قالوا والله شكون صدق كنت عقوك العالم والله كتعري وتوري مش يقولوا يكبر قال يقولوا فلان ما وش راجل بنته طلع طلع الله. حق حق والحق اللي قالوا والله شكون صدق كنت عقوك العالم والله كتغنيش تقري وراك الذر حسبها مرة باقي لغة حرقة وشيخة فسد ومبت البر. لا هي الله اللي يقدر هي انا ما شعر راحي يعني راه كايبه برا خويا باش نقعد وحدي رياكسيونات. هي اذا خويا مشاكل يعني ديجا طلعت مع رياكسيون هذيا باش نلوجو مشكله لوجو موضوع فهمتني اي انسان طالب اي موضوع يعني مسخر راسي بيك راه على المشاكل اي زاحت حداني راني طالع لا تبارك هاي نوض نوض يزي مع شريكتي مع نوض هكا هناك مع بدايه يجي معمولي اعمل معي ربع رياكسيون يز يا اخوان هاي اخوي بري لاني اخوك هيك القلق راه هايلة ها هايلة هايلة الغنية ديمقراطية انت لا الضرب اون ذا بيت تكذب كانت تقول لك نسيتني في المنا من شيك في اليوم تكذب كيف تقول راك نسيتني يعني ديما في المنيا من جيك كيفاش سمعت يعني تعرف رغم لا عليه مش قاعد اسمع في الصوت درك فنايا راه اوه يا بابا الكوتي الكاسك مش مريقل عندك تقول راك نسيتني في المنيا من جيك في اليوم نعرف اللي انت اللي حبيتني جيت مفكر فيك مش اللوم عطيتك وقتي قولي شني عطيتني عطيتك وقت يقول لي انت شنو عطيتني اسمعني حتى مهدي مشفر خادم في البيت وعلى الخدمه الباقي خلاه الروح مهدي مشفر هادي مشفر هادي مشفر مهدي مهدي مشفر هيك مهدي مشفر مهدي صحيح تاني ديما نقول هادي شبيك اخونا صغري تعدى بيك يوم بيوم شريتك كم بالغالي باش شريتني غالي وما عنديش حتى السوق يا هذه الانسري اللي خدم بها التراك هكا تحسوا كيك قريب الغادي كي سيت الدنيا باللي فيها معاك ويا حتى عنده غنيه هزتني نفس الموندو نتاع التراك هذاك كلا رياكت عليه فرانكو وصارت فما مشكله الموسيقى فيها حاجه كاخونا عجبتني اللي الموسيقى فهمتني نتاع مريقل احلى ناس هذا واحد هو يغني عليها في فايب حزينه والله فما حاجه اخونا انت ما تعرفش راني في راسي هيثم طلع لك من هنا مفتاح السول شبيك يا معلم باهي هذه طلع لي مفتاح السول الدنيا نفرح كيف مشيت معك بنيتي وبكيفي كونكتيت معك من غير ويفي وباهي كونكتيت معاك من غير ويفي بالبليتوث بالبليتوث مش اسم هذيك نتاع رسائل نتاع نتاع الايفون شباب نقول لك حل هذيك هي صحيح ما فهميش واحد كيفي بيزي كيما شتيك كيما سيفي يا زي من الاغلاط حب نصلحوا الامور توا مخي معك انت البيضه من امور نفرح كيف راك حب نشوفك على طول حبك وما يباك ما يمنيش الناس تقول انا نيز مرضى حزن عاودها عاودها لحظه يا دي بادي ديك اخونا وين راجع غاد يا دي باك
خلال كنت البيضة من المور نفرك في الرق حب نشوفك على طول خميكو ما يباك ما يمنيش الناس يطول اني ميز مرضى وحزدون على ذحكو لا اخويا غيث معايا علاش اسمعي ما نحبش الرياكتي ولا غادر اخونا في هذا الشعشعوني غيث معايا اخويا هيك اختلني بالكبي وبالرسميات وبالحق يحكي يحكي كان قد قد هيك الخيه قلقني صحيت اخونا كل حاجه ناتيها حقه اخويا الراب عطيناه حقه الدنيا عطيناه حقه كان هيدا خويا اخوكم ما عطيتوش حقه يدك في المعنكش حبونا بيست زادوا تابوا كيف فرحنا اللي حبونا تريست شمتوا فينا كي تفرقنا حضروا كيف بيست سبيك عمد عادك ويا يا مرة اسكي حفلوا حفلوا جوا سيت الدنيا باللي فيها معا حتى ثانية نفرح كيف لا حب مخي ناحي ما فهمش يلا الناس كلهم بيوس ما بعدنا لحظة يس شو قلت؟ امبيونس ما بعنا الناس كل نعملوا جو سقط سقط يلا يلا هرب لحظة حب مخي ناحي ما فهمش عذار بالرسمي محلين حب مخي ناحي ما فهمش عذار اليوم سألت سؤال الإنسان قال لي شنية المشكلة اللي سايرة في التيوس كاراكو كل شيء يعني قلت له نحب نعرف الحقيقة قلت له أنت هل يعنيك الأمر معناه تحب تعرف علاش هل هو تخلى حبس ولا ما يعني نيجي يعني تخلى الروح يعني فما تبدا عندك مخ وتفكر وتحب ديما تعرف الحقيقه وما عدا عليك حد تتعب راهو بالرسمي نحب نحي مخي يعني والله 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 حب مخي ناحي ما فيش بالله الاولاد راني تعرفوني يعني راني مرياكتيش اخونا راهو الاولاد هدوني في التليفون قالوا لي لازمك ترياكتي بالصيف فهمني نعم في الباس للرياكشن ما فهميش عذاب ولي حبي ضحي يا قلتلك ما ضيعليش وقتي خير ما عدش صغير هم لسنين راحوا شيخة والتخميم حتى زروس طاحوا اخوتي ورا الحديد ربي فوق سراحوا هذي نيتي لازمهم يلقوني فوق كيفي سيتي مش لازم يراوني شروا تنسي حومتي هما اللي وساوني لغة سلاحة طاوني وقت الغسرة ماوني وانا الفايب الفايب يا اخوي الفايب علولو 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 علاش انا لازم ديما نشيخ هزح من الدنيا واقف انا صحيح تحت الضغط بقي نعمل في تاريخ وانتي توا تستناني باش نتيح تكوينا بالنار يا الغدرة من القريب تغيب لهني نرجع لكلمة هيك الخية ما تركزش معاه فاش يقول صحيح تركز مع الفايب صوتي يولي ماركة في وذنك أكلة تولي تقبل من عنده كل شيء حقيقة ما فهمش أسرار يا حبة فان ومش أحدي يا سيت الدنيا باللي فيها معاك الفايب ذي دراوين سامح أبارمو سامحة عندها عليه بيدو من حس التراك مألوف أبارمو يالان ستري بالرسم هذيني حس التراك مألوف تراك مألوف حسيته أول حاجة لان ستري مألوفة سمعناها في كل نفس ال نفس الريتم متاع التراك وكلا ريكت عليه فرانكو صارت المشكلة بيناتهم ساعد يا حتى ثانية نفرح كيف نار ما حسيتش في الاخر فما السبالة متاع ميت حلت ولا شنية في الموسيقى فما صحيح تعمير فما تشقشقه فما تشقشقه والله يا ولا مزيان تراك بيه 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 اني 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 شخت على الفاز اللي عملها مهدي اكثر من كل شيء معناها كوم سي اني جبت رابر جبت ارتيست ويت لكن مانيشني قاعد نخدم بساميهم ونحط اسمه واسم التراك طول سيت الدنيا شكون اللي يغني ما تعرفش ادخل اسمها نسيت الدنيا تسمع الصوت تعرف شكون من الاخر معناها متاع الاخر الصوت مألوفة ديجا معروفة صحيت ظهر لي هذا اكثر تراك لوليد عامل فيوز في الشين عامل 41 الف العاشر تندونس في 7 ايام في 7 ايام مهبط البوم كامل مهدي مشفر لحظة بركة يا اخونا وين هم فما شيش بيعمل لك اسمعني يا خش للواحد لحظة الالبوم نو البوم
خمسة تراكات فيه سيت الدنيا والانترو وفيلينج وسكرة وسنيني ونيش عارف حتى التراكات بتاع شكون مغنيهم مزيانة الفازة عجبتني تحب تسمع ادخل اسمع ما تحبش تسمع طرطر نايك ايزي سهلة اخونا ما قلت معي حتى كلمة اخويا احلى ناس اسمعني ليلى الله محمد رسول الله اني تراك اخويا الفايب عجبتني وقلت هذه مبقى كلمة ما عدنيش انتو ناجمة حسيلو اخونا فهمتني والفازة دا ولا قلتها اندي كان ما كانش في بالي بها ما عجبتني وراني عندي برشا ما سمعتش ليه وعندي برشا ما سمعتش موسيقى تونسية ما اخويا ولا ما عندي موقف يدي لحظة الساعة شتن اه احنا دخلنا الانترو نتاع الالبوم هذا مليك الاخونا الله يبارك لك صاحبي مليان يا عشقيه الاولاد بسعاده بسعاده كل عاد تسحق حاجه غير الفلوس تش تعمل علينا تله في الانستغرام وقولوا لنا ترك شكون جاي نترا رياكتيو عليه ما دام فماش مشكله مليك الاولاد واحلى ناس وكل احلى ناس ان شاء الله واحلى بيس اند لوف باي باي بدو عنكش بلو عنكش خلص روحك صلي على النبي يا ودي شنو بقى فلوس وجهي هذا فلوس تخلص هيك هيك اخوك عامين نستغل فيه نستغل لك راري هذا 20000 انا سالياني بما شاهدوا الماضي هذوما زيدوا يونجر زيد وخذ كافي فما يونجر زيد زيد لنا مريق لنا يا هي ايز يا هون توليه وديك لا استغلوا فيه اسمعني هاو الانترو ضايب ودقيقة شو قولك نزبلحوها معاه سيدو يونجر زيد وفيديو بتاع مشكلة وخمس لذيه اسمعني اسمعني هاو باش نكمل الفيديو هذايا برا نكملوا هذا فلوكشة واحدة هاي هاو ضايب ودقيقة كيك نكفكفوه مدام العباد طالبة خلنا نسمع تراها نشكون زعما ضايب العامل الانترو تراها حط كفكف كفكف السلام عليكم يا ودي طول هكاك تابع بعضه هكا ديجا عملنا الانترو احلى نيه شباب تو رياكسيون واحدة فهمت ما نعرفوش شكون راه شكون يغني هذاك علاش عجبتني يعني الفازة متاع مهدي بالرسمي فما فيجن فما فيجن فما فما خير فما فكرة ولا ما نعرف كله بيت اما دخيت تقوح بيش تو كحشاولي يعني بيش موضوع هذا تعمل فيه معناه ما عمل شيء حلو فيه كاخون نسمع في اسلالي عليه زيد عمل رجولي يا ملنتي والله انا فشل لا فشل فما فشل شو عملت النك اخونا اسمعني انا فهمت اخونا ماكش عليها ايه انترو اخونا تركت الاخرين ثلاث دقائق تا واحد حاسين الاولاد وسعاده وبسعاده كل عاد تسحق حاجه غير الفلوس كلم باي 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 على خير حق حق والحق اللي قالوا والله شكون صدق كنت عقوك العالم والله كتعري وتوري مش يقولوا اكبر قال يقولوا فلان ما وش راجل بنته طلع طلع الله حق حق والحق اللي قالوا والله شكون صدق كنت عقوك العالم والله كتغنيش تقري وراك تدري حسبها مرة باقي لغة حرقة وشيخة فسد ومبت البر